بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مبعوث رحمة العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معكم أخوكم عبد الناصر أحمد نعمل شروحات الخرسانة والطوب. أتمنى أنكم تزورونا على اليوتيوب، بأنك أنت تكتب في محرك البحث في اليوتيوب أو في محرك البحث في جوجل تكتب أبو سلمى نعمل شروحات الخرسانة والتربة، وإن شاء الله هتنزل لك كل حاجة إحنا عملناها. وارجو من حضراتكم التعليق، ونتمنى من ربنا سبحانه وتعالى ان احنا بنعمل دوت ان شاء الله من رضاكم، واشكركم لمتابعتنا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هنتكلم بخصوص برضه الاختبار اللي هو الليكويد ليميت او اختبار حد السيوله. عملنا جزء قبل كده اتكلمنا فيه على وصف الجهاز، وكمان اتكلمنا على طريقه عمل الاختبار على قد ما نقدر على قد امكانياتنا، وقلنا الاختبار هيتعمل ازاي ويتحسب ازاي ووصف الجهاز والمعدات اللي الراجل بتاع المعمل لازم تكون موجوده معاه. وقلنا برضه لازم يكون في حاجتين يعملهم، اللي هي يعمل الموشن كونتنت لعين التربه اللي تجيله، والحاجه الثانيه لازم يعمل لها تدرج الحبيب. ودول حاجتين لازم بتوع المعمل اي حد شغال في التربه لازم يكون ملم بيهم ويعملهم حتى لو ما طلبوش. هنتكلم دلوقتي في الجزء الثاني اللي هو ان احنا هنعمل اختبار عملي مع زمايلنا، وفي نفس الوقت برضه في نفس الفيديو ان شاء الله هنحسب ازاي هنطلع حد السيوله للتربه. فنشوف في الفيديو عملي الاول. هنشوف دلوقتي مع بعض الفيديو عملي، وما تنساش ان احنا برضو نرجع للجزء الاولاني اللي كنا بنشرح فيه الجهاز وطريقه عمل الاختبار. احنا دلوقتي هنعمله عملي مع بعض مع زمايلنا في المعمل، واحنا قلنا ان الاختبار دوت هو حد السيوله ما ينفعش يتم على اي تربه غير اللي تكون مره من منخل 425 او بيقولوا عليه رقم 40. والحاجه الثانيه برضو اللي لازم نكون متاكدين منها اللي هي الطريقه بتاعه تجهيز العينه. طريقه تجهيز العينه ده عليه عامل اساسي وكبير جدا يا جماعه وانت بتشتغل، لان ممكن واحد يكون مجهز العينه غلط ومش بالطريقه الصح فبيديله نتائج مش كويسه. لازم ياخد باله ان العينه لما بتجيله بيكون فيها حبيبات طبعا خشنه وكبيره، فلازم يعمل لها عمليه تنعيم. التنعيم ده بيتم طبعا عن طريق اما الهون العادي اللي احنا عارفينه، بس بيكون الهون دوت بلاستيكي شويه، او عن طريق اللي هو المطحنه بتاعه التربه، بس تكون برضو ما تاثرش على مقاسات الحبيبات. هو هنا بيعمل السيف للعينه عادي زي ما احنا شايفين كده، عشان يقدر يحكم عليها، عشان نقدر نحكم عليها يا جماعه ونعرف نسبه الباص من منخل 4.425 او 4.425 اللي هو رقم 40. واحنا كنا بنقول قبل كده وفي اي اختبار كنا بنعمله بالنسبه للتربه، قلنا الراجل بتاع المعمل اي عينه تربه ايا كانت تيجي له المعمل لازم يعمل لها حاجتين. الكلام ده بعيده كتير وبرضه ما حدش يزعل مني. لازم يعمل لها التدرج الحبيبي بتاعها اللي هو باستخدام مناخل، ويعمل لها كمان المحتوى الرطوبه او المونشر كونتنت. ده هيفيدنا جدا جدا فوق ما تتخيل، بالاضافه ان هو لازم يحفظها بالطريقه الصحيحه لغايه ما يتم عليها الاختبارات، اذا الكلام ده لو ما كانش الاختبار مطلوب فوري ليها. هو راجل دلوقتي بيمرر العينه على المناخل كلها زي ما احنا شايفين، على اساس ان العينه اللي هياخدها يشتغل بيها لازم تكون شامله كل الحبيبات، كل الحبيبات، وبرده ما تاثرش على عمليه مقاس الحبيبه نفسها، انما ما تطحنش الحبيبه بمعنى اصح. هنا الاختبار بتاع حد السيوله قلت انا قبل كده، قلت ان هو لازم يشتغل على منخل 425، وفي نفس الوقت ان العينه ديت لازم ياخد منها ما يعادل حوالي 100 جرام. انا عن نفسي بشتغل 150 جرام، لكن هو طالما في الكود قال لك حوالي، كلمه حوالي ديت يعني رقم مش ثابت، خدوها منه قاعده. لكن لو قال لك خد وزنه تعادل 100 جرام اذا هو ربطك بوزنه معينه، فكلمه حوالي ديت يعني خليك حوالين الرقم دوت. انا بشتغل 150 جرام لان من نفس التربه برضو بشتغل وبعمل منها اختبار الليكويد ليميت، وكمان البلاستيك اللي بعمل اختبارين من نفس العينه. هو هنا هنشتغل احنا مع بعض اختبار حد السيوله. حد السيوله، حد السيوله بقولها مره ثانيه ناخد بالنا. العينه اللي هو بياخدها ديت ممكن تكون اللدوله بتاعتها عاليه جدا، فبتحتاج ان احنا لما نيجي نحفظ العينه ديت ممكن لما نيجي نغمرها بكميه ميه مناسبه. ويفضل ان الميه يا جماعه تكون ميه مقطره، يفضل ان الميه ديت تكون ميه مقطره، يعني يفضل.
بالاضافه ان بقى لو كانت التربه ديت اللدونه بتاعتها قليله، ممكن بعد ما يخلط الميه وكل حاجه يشتغل بيها على طول مباشره. احنا هنا ماشيين في الاختبار مع بعض من بدايته، من بدايه ما العينه جت لنا. شوف الراجل هيعمل ايه دلوقتي. بص دلوقتي ده المنخل بايده، منخل بوينت 425. شوف بيعمل ايه. يعني كده انا برضو في كل اختبار بقول انا اتمنى ان التوضيح بتاع الاختبار، اذا كنت انا قصرت في شيء ما قلتوش واحنا بنعمل الاختبار مع بعض، ممكن برضو الفيديو يكون هو على الرأي اللي قال بيتكلم عن نفسه. يعني الفيديو بيقول هو ايه، يعني اي حد من زمايلي هيتابع الامور واضحه على قد ما يقدر. دلوقتي شوف بص بيعمل ايه، بيطحن العينه اهوت. شوف لغايه ما ياخد الوزنه المناسبه ليه وهتكفيه في الشغل. ادي العينه اهيت. شوف هيعمل ايه، هياخد طبعا الوزنه بتاعته، هيحطها في طبق بورسلين، او ممكن كمان يقلب على لوح زجاجي، يعني ممكن يستعمل لوح الازاز العادي، لكن هو بيديها كميه ميه بحيث ان تبقى فيها حته، يعني التربه ديت لو نبص لها كده تحس ان الليكويد بتاعها عالي جدا، فهو بيديها كميه ميه. يقلب بالاسباتيولا. احنا قلنا الاسباتيولا ديت بيكون طولها تقريبا، وكلمه حوالي برضه حوالي 3 بوصه، يعني 3 بوصه يعملوا حوالي 7 سم ونص او 8 سم، يعني 3 بوصه. والسلاح بتاعها العرض بتاعه 3/4 بوصه، يعني تقريبا حوالي تقريبا 2 سم. بص احنا طبعا مش بنقطع حاجه، احنا الاختبار ده على فكره يا اخوانا بنعمله عملي، يعني الاختبار ده فعلا رسمي يا جماعه. بيقلب اهو العينه. شوف بيديها نقط صغيره خالص لغايه ما تتحول معاه لحته عجينه. واحنا قلنا الاختبار حد السيوله، بقول تعريفه تاني، هو الحد اللي بتتحول فيه التربه من الحاله اللدنه للحاله السائله. شوف بيحفظ العينه ازاي ويسيبها. طبعا هو حاسس ان فيها لدونه عاليه، فهيسيبها كده لمده 24 ساعه يا جماعه. هيسيبها لمده 24 ساعه. طبعا عدت ال 24 ساعه، جاب العينه يديها بعض القطرات كده. شوف بيقلب ازاي، بيقلب ويبتدي يشتغل بالطريقه اللي احنا هنعملها مع بعض. وفي بعض الحاجات اللي هو لازم ياخد باله منها وانا هكتبها دلوقتي على التتر، ممكن برضو احنا بنتابع الفيديو ونقرا اللي موجود. شوف بيعمل ايه، هناخد واحده واحده معاه كده اهوت. بص بيحط عينه التربه ويحاول ان هو يسويها في الطبق في اقل عدد محاولات، ما يفضلش رايح جاي عليها. بالاضافه ان هو يحاول ان ما يكونش فيه هواء ما بين حبيبات التربه وبعضها، يحاول ان ما يكونش فيه هواء في حبيبات التربه وبعضها. التربه دي عشان اللدونه بتاعتها عاليه، او معنى صح نسبه الطين فيها عاليه، فالشق هيجي معاه ممكن من محاوله واحده. لكن في بعض التربه بيكون اللدونه بتاعتها قليله، يعني فيها نسبه الرمل عاليه شويه، فيجي يعمل عمليه الشق ديت، فممكن توصل معاه لاكثر من مره، يعني ممكن تبقى لغايه 5 أو 6 مرات لغايه ما يحصل الشق بتاعه. ايه هو المقياس دلوقتي ان هو حقق الغرض ده؟ الغرض ده لما الكود بيقول ان الشق اللي في عينه التربه دوت يلحم على بعضه بمسافه 13 مللي. الجزئيه دي حلوه جدا. شوف الراجل هياخد الموشر كونتنت ازاي. بص يعني اخدها بعرض السكينه من الوتر بتاع القالب، او اللي هو الطبق النحاسي اللي في الجهاز. وطبعا في هنا معاه حاجه زي البوتقه او زي الجفنه او زي الطبق ايا كان. هو بيسجل الوزن بتاعه، نت، يعني عارف وزنه 20 جرام او 30 جرام، ويحط عينه التربه فيه وبعد كده يوزنها ويغطي العينه. دلوقتي هو عمل محاوله وهيعمل المحاوله الثانيه. طب يقعد يعمل محاولات لغايه امتى؟ خد بالك كميه الميه ما تزيدش منه يا اخوانا. وبرده الراجل الفني يحاول ان هو ما يزودش اي تربه جافه على العينه. ولازم طبعا الطبق الصيني لازم يكون نظيف، اهو الراجل بينضفه اهوت. وكمان ان الجهاز ده هو بيشتغل ما يخليش الجهاز ده على ايده، ما يخليش. واحنا طبعا احنا قلنا في المقدمه التصفير او تظبيط الجهاز بيتم. شوف عينه اخدها ازاي، اخدها مره واحده تمام قوي. طبعا احنا قلنا باقل عدد محاولات. شوف الشق هيتم ازاي. ياخد باله هو بيعمل الشق، لازم بص مالي السكينه دي وبعدين يرجع يقف راسي. بص شفت، شايف؟ بالتالي واضحه. يعني اي واحد من زمان اللي عايز يتعلم المهنه دي جديد لو تابع اعتقد وبيصفر الجهاز. وطبعا في بعض الاجهزه بيكون فيها العداد ده عداد ميكانيكي، ويبتدي يعد. هو دي المحاوله الثانيه معاه. شوف يضرب اهو، ممكن نعد معاه على فكره، نشوف عدد المحاولات اللي هو ضربها لو نعد مع بعض. وادي العداد باين اهوت ما شاء الله.
لغايه ما تجيب مسافه 13 مللي قافله مع بعضها اهي. بيتاكد برضو الراجل ما شاء الله برضو بالمسطره وبيتاكد، ويبتدي ياخد العينه عشان يشوف محتوى الرطوبه. احنا كل ده عايزين نوصل لمحتوى الرطوبه اللي عينه التربه ديت تتحول عندها من الحاله اللدنه للحاله السائله. طبعا الصفر بوزن الطبق جاف فاضي، اسف بيوزنه فاضي، وياخد عينه المحتوى عينه التربه ديت ويبتدي يسجل وزنها. يبقى كده عنده وزن الطبق بالعينه ويسجلها. هيقعد يشتغل المحاولات ديت بحيث تحقق معاه، ناخد بالنا من دي يا جماعه، تحقق معاه يعني يعمل 3 محاولات بحيث محاولة منهم تكون ما بين من 15 ل 25 ضربة، يعني 16 ضربة 17 18 20 لغاية 25. لازم يكون في ضربة في المشوار دوت. والمحاولة الثانية تحاول يكون هي ما بين 20 ضربة و30 ضربة، ما بين 20 ضربة و30 ضربة. والمحاولة الثالثة تكون عدد الضربات بتاعتها ما بين 25 ل 35 ضربة، يعني احنا مش عايزين فوق ال 35 ولا تحت ال 15 عشان نقدر من خلالهم نقدر نرسم الكيرف. طبعا لو اي واحد تاني بيعمل فيديو زي دوت كده هيعمله طبعا محاوله واحده وخلاص، وانت استوعبت ما استوعبتش دي مش مشكلته. لكن انا استاذنت زمايلي ان احنا نعمل ال3 محاولات مع بعض كاملين لغايه ما نطلع النتيجه مع بعض. ومع ذلك النتيجه اللي احنا نطلعها انت مش ملزم بيها، انت هتطبقها على حسب ظروف التربه اللي عندك. شوف برده نفس الاجراء، الراجل بينظف الجهاز بتاعه وحاول طبعا يكون في عمليه سرعه في عمل الاختبار. بص عمل كم مره بالسكينه؟ مره واحده اهي. يبتدي يسحب بآلة الشق اللي احنا قلنا الشق دوت بيكون عمقه سنتي. بص وقف ازاي راسي، شايف؟ عشان الشق دوت او السلاح دوت سنتي. في بعض الامور مكتوبه طبعا على التتر من تحت في الشاشه، يا ريت برضو تقروها عشان تبقى مهمه جدا. شوف صفر الجهاز تاني ما شاء الله، ويبتدي يضرب الضربات بتاعته تاني. ممكن نعد مع بعض كمان 3 4 5. حاجه تانية ان كل ما طبعا بيزود الميه كل ما عدد الضربات بيقل طبعا، ناخد بالنا من دي. و تمام قوي، جميل تمام قوي. لكن ممكن الشق ده على فكره في بعض انواع التربه تلاقي التربه معاك بتتنطط في الطبق مع عدد ضربات، وده بياكد او بمؤشر ان العينه دي ما فيهاش يعني حد السيوله بتاعها ضعيف جدا. وادي برضو نفس المحاوله الثالثه، يصفر البال او يصفر الطبق او الجبن ايا كان اسمها بتسميها حضرتك، ويبتدي ياخد العينه ويكون سريع. وتاخد بالك في كل محاوله كنا بنزود ميه طبعا، ويبتدي يوزنها. اللي هيحصل بقى ان هيدخل العينات دي في الفرن، بس لما يدخلها الفرن لازم يكشف الجفن يا اخوانا، ما يدخلهاش متغطيه. عايزين نشوف بس حته ان هو بيدخلها الفرن هيدخلها ازاي. دخل العينه في الفرن، هيبتدي يطلع العينه طبعا بعد 24 ساعه. خد بالك الطبق عامل ازاي مكشوف، لو ناخد بالنا اهو. بص شوف كلها مكشوفه اهي، يعني دخل نشفت اهي محجره اهي. يبتدي بقى يغطيها عشان ما تاخدش رطوبه، ويجي في الديسكتور ويحاول يجفف العينه ويوزنها لما تيجي تبقى. بص بيوزنها زي طبعا سخنه في ايده. تمام قوي. هو مديها ارقام A وB وC ودي. يجي بقى يوزن العينات عشان نحسب مع بعض نجيب النتيجه ازاي، ونرسم كيرف مع بعض واحده واحده على قد ما نقدر ان شاء الله. ادي اول واحده اسجل وزنها. طبعا هو عنده في الاول طبعا مسجل وزن الطبق فاضي ووزن الطبق بالعينه. تمام، احنا ماشيين واحده واحده، مفيش اي خطوه اعتقد ان احنا عديناها في الاختبار اعتقد. طبعا 3 محاولات كافيين، مفيش اي مشكله. ديت المواصفه اللي احنا بنتكلم من خلالها، وقلنا اللي هي STMD 4318، واللي احنا فتحناها قبل كده في الجزء الاولاني، وكنا بنتكلم فيها على مواصفه الجهاز وطريقته وطريقه العمل المعايره ليه وضبطه ازاي. النهارده هنفتح الجزئيه اللي هي بتتكلم على ازاي بنعمل عينه وبنجهزها وبتيجي ونجيب المحاولات ازاي. الجزئيه اللي هو بيقول ازاي احنا هنجهز العينه للشغل بتاعنا، وانا قلت تقريبا لمحت بيها واحنا بنتكلم، بس اهم حاجه انها تكون العينه باص منخل رقم 40 اللي هو مقاسه 4.425 او 425 ميكرون، وهي واضحه اللي هي في الفقره 10.1.1. احنا هنا اهم حاجه تهمنا احنا كناس فنيين
هي البروسيدور او الاجراءات، وادي البروسيدور اهيت عليها علامه اهيت. واعتقد احنا لو حضراتكم قريتوا الفقره ديت او الطريقه بتاعت البروسيدور او طريقه اجراء الاختبار اسف كلها، اعتقد ان احنا طبقناها برضو في حدود امكانياتنا. ممكن برضو حضراتكم تقروها وتكملوا اللي ناقص فيها، وان شاء الله مش هتلاقوا اي حاجه ناقصه. هنا في صوره بتتكلم على شكل الشق ازاي في الجهاز، واعتقد احنا شفناها فعلي مع زميلنا واحنا بنعمله. وبرده في صوره ثانيه هي بتقول لك ان المقاس يكون 13 مللي، برده اهي الصوره واضحه زي ما حضراتكم شايفين. المهم 13 مللي دولت ما يكونش فيه فرق بينهم وبين بعض، يعني لازم يكون ال 13 كلهم ملامسين، ما يكونش فيه نور او فتحه او اي حاجه بين المسافتين دول. والكالكوليشن الحسابات احنا هنشوفها دلوقتي او شفناها مع بعض فاحنا بنشرح عن الفيديو، واعتقد ان هي واضحه في حدود امكانياتنا. المهم انا بقول لحضرتك المواصفه بعرضها لحضرتك بحيث تقراها وتكمل لو كانت في اي حاجه ناقصه، وانا اعتقد ان مفيش اي حاجه ناقصه، وطبعا الكمال لله وحده بس. فاتمنى ان انا اكون وفقت في ان احنا نطبق المواصفه على قد ما نقدر. احنا كده شفنا الفيديو وهو بيتعمل عملي، وقبلها اتكلمنا على الاختبار ببساطه. وافكر تاني يعني ايه حد السيوله. حد السيوله هي الحاله اللي بتتحول فيها التربه من الحاله اللادنه الى الحاله السائله. احنا شفنا الراجل وهو بيعمل الاختبار عملي دلوقتي، انا خدت بالي النتائج، وعايز اقول تاني برضه النتائج اللي احنا بنعملها دي مش ملزمه، احنا بندي طريقه اختبار، ممكن التربه اللي معاها تختلف ما تبقاش تجيب نفس النتائج اللي عندي واللي اختلفت. طيب ارجع لموضوعنا تاني. قلنا في المقدمه والراجل عمل، شفنا الراجل عمل العينه وهزها ازاي ونخلها ازاي وجهزها ازاي، وبعد ما عمل ضربات خد من كل محاوله جزء وعمل لي موشر كونتنت. انا يهمني موشر كونتنت اللي هو طلعه بالاضافه لعدد ضربات. طيب هاجي هنا هقول اول حاجه هفكر بقى. اول محاوله عملها الراجل كانت عامله 15 ضربه. 15 ضربه اهي، عدد ضربات بالعربي اهي 15 ضربه. كانت عامله معاها موشر كونتنت عامله 57 و8. المحاوله الثانيه او الخطوه الثانيه كانت عامله 21 ضربه، عملت معاه اهي موشر كونتنت، عملت معاه موشر كونتنت 49. المحاوله الثالثه كانت عامله 28 ضربه، عملت معاه موشر كونتنت 39 و8. المحاوله الرابعه عملت معاه عدد ضربات 34 ضربه، كانت عامله معاه منشر 31 و9. ديت عدد الضربات اللي هو عملها في كل محاوله، بالاضافه لكل محاوله كانت عامله موشر كونتنت قد ايه لما كانت. هفكر برضه بفكره الموشر كونتنت اهو. الموشر كونتنت بيساوي دي بس للذاكره بس، يعني فرق الماء على الوزن جاف. فرق الميه على وزن، يعني هيقول وزن العينه قبل التجفيف ناقص وزن العينه بعد التجفيف، هتديله كميه ميه. الميه دي على وزن العينه جاف، هيساوي له المونشر كونتنت اللي هو الراجل طلعه بشكل. طب بعد ما طلعوا كل حاجه هعرف ازاي من الاختبار دوت؟ هو قال حد السيوله اهي، دي برضه مهمه. حد السيوله اهي، حد السيوله هو نسبه الميه عند عدد 25 ضربه. دي لازم ناخد بالنا منها. اتفقوا في الاكواد في الاس ام قالت عامل 25 ضربه، نشوف الميه عامله قد ايه، يبقى دي ايه؟ دي كميه الميه اللي هتحول التربه من الحاله اللادنه للحاله السائله. طبعا احنا هنوقف قاعده دوت على كيرفات. هقول هنا هعمل كده خط افقي وهقول فيه عدد الضربات، وهعمل هنا خط راسي واقول عليه محتوى الميه او الموشر كونتنت. عدد ضربات بدأ ب 15، يعني انا بدأ مثلا بقول مثلا انا مثلا 10 15 20 25 30 35 40 مثلا، يعني ما عندناش 40. هو قال عدد ضربات يبقى كافي ما بين من 10 لغايه 40، يعني ايه كويس. ليه؟ لكن اهم حاجه يهمني عند ال 25 دي بالذات.
محتوى الميه لما عملنا كتف ورسمنا له الريتمي قلنا هنبدا مثلا يبقى اقل حاجه هنا 31 هنبدا هنا مثلا ب 30 35 40 45 50 55 60. لما اجي اوقع الكيرف دوت انا لما اجي اوقع الكيرف دوت هقول عدد ضربات 15 اهي كانت عامله كام ميه؟ عامله 57. اطلع قصاد منها كده اهي، طبعا ده لازم تقريب ادي 55 يعتبر 57 هنا كده، واروح عامل نقطه هنا. ناخد بالنا من دي اول نقطه. النقطه الثانيه كانت عندي 21 ضرب ادي 20 ادي 21 اهي كانت عامله كام ميه؟ عامله 49. اجي عند ادي 50 ادي ال 49 اهي تقريبا كده كده، واروح عامل نقطه ثانيه هنا. دي النقطة الثانية، دي نقطة ودي نقطة. النقطة الثالثة الراجل عملها عند 28 ضربة عاملة 39 و8 منشأ، ادي 25 كده يعتبر ال 28 كده تقريبا. عند كام؟ عند 39 ادي 40 5 يعني كده اهي. ادي النقطة الثالثة. النقطة الرابعة الراجل عملها عن 34 ضربة، ادي 34 ضربة ممكن نلاقيها هنا كده. كانت عامله منشر كونتنت 31 آلي 30 كده يعتبر هنا كده ال 31 تقريبا. طيب هو الراجل بيقول في الكود بيقول حد السيوله هيتحقق عند 25 ضربه. اجي عند 25 ضربه وامسك لو في معايا 25 مسطره، اجي عند 25 ضربه واروح عامل خط كده واروح عامل خط كده. طيب انا عايز اعرف هقطع الخط ده فين؟ مانيش عارف. هو الراجل بيقول لما تيجي ترسم ارسم خط تماس ما بين عدد النقاط اللي انت عملتها، يعني ما ينفعش امشي على دي وما ينفعش امشي على دي وما ينفعش امشي على دي. فالخط التماس هيجي ازاي؟ هيجي من منتصف الاربع نقاط، من منتصف الاربع نقاط كده هلاقي الاربع نقاط جايين كده، ده خط التماس. اروح جاي عامل خط كده. طيب التقاطع فين اهو؟ هروح جاي عامل خط هنا كده واجي اروح ماشي كده اهو، يبقى ده انا اروح قاري هنا دي 45 47 هنا 47 فانا مش هاخدها بالتقريب. يبقى هنا دي هتحقق عندي عند 47% منشر كونتنت. يعني ايه بقى كده بقى؟ يعني ايه؟ يعني لو انا حطيت للتربه دي 27% ميه هي الحد اللي هيحول التربه من الحاله اللدنه للحاله السائله. معايا؟ يبقى كده يبقى انا هحول التربه هتتحول عندي من الحاله اللدنه للحاله السائله لما يكون فيها نسبه ميه ما تعادل 47%. وانا مره ثانيه بقول ان موضوع عينه التربه دي عينه خاصه بينا احنا، يعني لو اي زميل من الزملاء حب يعمل عينه ما يلزمش بالنتائج دي، لكن هو هيطبق الطريقه دي. هو هيطبق الطريقه ديت، لو طبقها بنفس الاسلوب ده ان شاء الله هيتحقق معاه حد السيوله. واحنا في اختبارات ثانيه ان شاء الله حلقات ثانيه هنعمل هنجيب ازاي حد اللدونه، وبعد كده هنعمل اختبارات ثانيه كلها. وكل الكلام اللي احنا قلناه دوت ان شاء الله هنلاقيه في المواصفه الامريكيه اللي هي STM 4318. لو في اي حاجه ناقصت مننا او احنا ما ذكرناهاش هنلاقيها في المواصفه ان شاء الله. نرجع لها ثاني ونشوف لو هي حاجه ناقصه، وكده فكره بسيطه. واتمنى ان اكون وفقت، واشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واشكركم لحسن متابعتكم، وكان معكم اخوكم عبد الناصر احمد بربري لعمل شروحات الخرسانه والتربه، واتمنى ان اكون وفقت، وارجو منكم التعليق. ما تنسوش متابعتنا على اليوتيوب وعلى صفحتنا في الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.